المطبخ ده ارامولتال عموما ماشي، الفريم بتاعه كله ارامولتال واخده بالك، والخامه اللي مستخدمه فيه دي اللي هو فايبر جلاس، هو في فايبر وفي فايبر جلاس وفي كلادنج ماشي، ده اللي ما بتاثرش فيه المايه والحراره والكلام ده. ده المطبخ عندنا اهو. طب هو ده المطبخ ده بالمتر ولا بالوحده؟ لا المتر، المطابخ دي احنا بنبيعها بالقطعه، بالنسبه للشغل الجاهز ده بالقطعه، اللي هو مثلا ايه المقاس بتاع بالمتر و20 ومتر و40 ومتر و60 و2 متر ماشي حضرتك، يعني ده ال 120 اهو، ده قطعتين كده، السعر فيه بيبتدي من 3200 جنيه. تمام، ولحد كام؟ ما هو وبعد كده بيفرق 500 جنيه، ال 20 سنتي ب 500 جنيه. كل 20 سنتي؟ كل 20 سنتي 500 جنيه، يعني ال 140 بتاعه بيعمل 37، بعد كده ال 160 بتاعه بيزيد برضه 500 بيبقى عامل 4200، لغايه اما نوصل لل 2 متر دوت، ده المطبخ بيبقى ب 5000 جنيه، بس المطبخ ده قطعتين بس. قطعه فوق وقطعه تحت. قطعه فوق وقطعه تحت، في بقى حضرتك ايه؟ الدولاب خزين، ده دولاب خزين بقى حضرتك اهو، ثلاث غرف ودرج. ده بيتباع لوحده؟ ده بيتباع لوحده، ده ب 1800 جنيه. يتباع لوحده مفيش مشكلة. وفي بقى حضرتك في الصفاية برضو اهي جواها برضو الاستانلس بتاعها، دي ب 1500. دي بتتباع لوحديها. اللي عايز بقى مطبخ كامل على بعضه ماشي، اللي عايز قطعتين بس مطبخ واحد مفيش مشكلة، يعني في 160 ده لوحده مثلا اهو، حد يعوز له دولاب خزين او يعوز صفاية برضو موجودة، محتاج تقفيلة حوض برضو مثلا بتجيب مقاسها وبنعملها لحضرتك برضو. طب بالنسبه لرخامه المطبخ بقى، هو اوريدي بيجي، انا شايفه ده هو ده جايب رخام جلاله. رخام جلاله ماشي، في حضرتك رخام جرانيت بقى ماشي، ده بيزيد في السعر شويه اهو، اهو بقى الجرانيت اهو حضرتك ماشي، اللي بتفرق بقى معاه بيزيد في السعر، اللي عايز جرانيت عن الجلاله ده بيفرق معاه في السعر. في خامه بتشرب الميه والزيت وبتبقى موجوده ايه؟ خامه ما بتبقعش. لا هي دي ما بتبقعش والميه ما بتاثرش فيها ورا الحراره. في بقى لحضرتك ايه خامه زي كده ايه اللي هو ده يعتبر الشغل الايه الوسط، الوش بتاعه فايبر جلاس والقلب بتاعه اللي هو انت حضرتك بتقول عليه اللي ام دي اف، القلب بتاعه ام دي اف والظهر بتاعه. ما هو في واحد برضه عايز يجي عايز مطبخ، عايز يتجوز مثلا عايز مطبخ ب 2000 جنيه، فانا مش هحط له الامكانيات دي كلها يعني، فهي ايه باخد مثلا ايه اخد الوش عنده فايبر جلاس والقلب بتاعه كرتون اللي ام دي اف دوت.